طبعا احنا هسه كنا متفاجئين، خابرنا صديقي اول مرة يخابرنا يقول تعالوا شربوا شاي يمي، هو ما يعزم اي واحد، هم شايلين بيت جديد، قال تعالوا شربوا شاي يمي، واحنا نريد نطلع الكوفي، وعبوسي قال يلا خلينا نروح نشرب شاي يمي. بس بالتسعة يقول خلص الوقت. شوف يردون يروحون للكوفي من وقت. خلص الشاي. خلينا نشوف صديقي شو يريد من يمنا، خابرنا اكيد عازمنا لو اكو شي وراها هاي. طبعا وصلنا بيت صديقي وكانت هنا مو بس مفاجأة، صدمة صدمة كانت هنا. هذا صديقي قلت لكم اول مرة يعزمنا ويخابرنا. شوف حسن، شوف هاي اول عربانة، هذا صديقي شوفوه دق بينا الناقصة. حسن شنو مو قلت تعال شربوا شاي؟ انا مو قلت لكم شربكم بيبسي؟ ايه؟ شوف عباس. لو الباب ما ينفتح، هذا ما ينفتح. وين فتح الباب؟ لا حبيب شنكو. ايوه بعد لو يصور لنا العزيمة هم ما نجي. شوف هذا باقر جيشي بالعربانه، وهذا حسن. حسن هنا عليه يفرش التراب. ما شرب بيبسي، ما شرب شاي. والله ما ادري شو مشونا خلينا نروح نشرب شاي. ايش فيك حسن؟ بعد لا تخابرنا، بيبسي. لو يطيح البيت لا تخابرنا. هي هاي انطبقت عليكم، اني عزمك ويدق لك النار. ايوه علي. تلقى قمر. اشتغل عباس اشتغل، انا بس اصور. احمد من ورا احمد. طلع احمد ترى منه. والله طيب الشاي وعلي، نصيحة لكل واحد، صديقك يقول لك معزومين معنا شاي لا تروح. هذا كله راح نفرشه. ورطنا بالشاي. اخوان كملنا، بس صار بينا هلكنا بعلي. نعلى على يومك حسن. الزلم الخشنة. او على الزلم الخشنة، شوفوها الاستقبال، شفتوا اول ما صورتها؟ هذا حسن راح يرشها. بساعة واحدة. حسبالكم مرتاحين احنا مو؟ شوفوها كلها طميناها. الف هذا عافية حبيبي، الف عافية على الشاي والبيبسي. شيل ايه درقعه. الف عافية. يلا مشونا بعد شك هم يرشوها. وعلي بس ماي وبارد ما ينشرب. فوق ما تجيب لك ماي بارد. هسه شنو باكر العزيمة وين؟ ما يغسلون. باكر وين ما تردون، العزيمة. وين ما تردون. والله. والله؟ شنو؟ هاي تعبان. على ضغط التعب الولد. افتح الماي اريد اسبح. شوفوا هذا شغلنا. لا تقول استهتار. اي واحد، اي واحد عنده بيت فرش سبيش يطلع عمال، يطلع عمال. احنا ناخذ قطعي. وعلي يطلع عمال. هذا شوف راسه، شوف راسه مصلبه. يلا حسن احنا رايحين في امان الله. بعد لا تجون. واي شيء تحتاجوه لا تخابرونا. ما خابركم ولا اشوف. ماشي؟ يلا توكلوا. بقى بس الكهرباء يمهم بالدرين. دراجتنا وين؟ طيها الكهرباء من الظهر.